الحمد لله على السلامة. انت جيت؟ الله يسلمك يا خليل بيه. والله العظيم انا من المطار يا دوب حبيت على ايد امي ولبست الجلابيه وقلت اجي اسدد لك اخر قصه. بالراحة يا واد انت وهو، منك ليه؟ اللي هيوقع حباية فاكهة هتدفعه تمن. الله يوسع عليك يا رب. صدق بيه يا حربي، لا اله الا الله. انا عمري في حياتي ما ندمت على حاجه قد ما ندمت على البيعه اللي بعتها لك دي. يا ليه يا خليل بيه؟ الكحكه في ايد اليتيم عجبيه. انا ما اعرفش عقلي كان فين وانا ببيع لك ال 300 متر السواحي دول. عارف ال 100,000 جنيه اللي انت دفعتهم دول النهارده ما يجيبوش 10 عربيات فاكهه. وهم ال 100,000 جنيه في الزمن ده هم كانوا شويه، دول كانوا ثروه. ثروه؟ تاني يا اخويا كنت دفعت كام؟ ما كله بالقسط المريح. مريح ده هو يا خليل بيه بالنسبه للناس اللي عيشتها مرتاح، انما انا حاطط شقه عمري كله فيه. وبعدين انت ناسي ان انت واخد مقاولة بنا البيت، ده هي في حد ذاتها شقلي. انا غلطان؟ ده انا جبت لك احسن مهندس في العيار، مهندس بريمو طلع لك بالارض 4 ادوار. يعني هو كان طلع 4 ادوار تبرع للهلال الاحمر؟ ما هو كله بثمنه يا خليل بيه. وده تمن ده. الحمد لله، الحمد لله ان ربنا قدرني وسددته كده، ما فيش في ثمن البيت حاجه. اعدي عليك امتى عشان نقطع العقد الابتدائي ونكتب العقد النهائي؟ كمان عقد نهائي؟ استعجل على ايه يا اخويا؟ عايز الحق اسجل قبل ما اسافر، الحاجات دي بتاخد وقت. انت مسافر تاني؟ اخر سفريه كده رضا الحمد لله. ماشي، عدى عليا اخر الاسبوع نعمل لك عقد. اعمل له شاي بسيط. حاضر يا لطفي. ايوه يا بيه. اكتب له وصل بالفلوس دي. بس الوصولات مش معايا، ده في المكتب. يعني ايه؟ قايل لك قبل كده 100 مره ما تمشيش الا والدفتر في جيبك. خلاص يا خليل بيه، اللي عندك ما يروحش. اعدي عليك وقت تاني بالاذن. انا والشاي هاخد مكانه من جاي. سلام يا اخويا. خلصت لم الحاجه؟ الشباب بيكملوا لما بره يا خليل بيه. اتعشيت؟ في البيت بقى ان شاء الله اتعشى. وانت من هنا من العياط؟ خليل بيه انا محمد حرب كرامه، ابن حرب كرامه الله يرحمه. حربي كبرت يا محمد. هو انت اللي طلعوك من تحت البيت نهار الزلزال؟ بالظبط كده يا خليل بيه. الحمد لله انا دلوقتي في ثالثه كليه تجاره جامعه القاهره، والفراشه دي بتاعتي. بصرف على نفسي يعني وعلى دراستي. ما شاء الله، بسطتني والله. شغال وبتدرس. لا جدع. وقاعد عند زودي؟ لا قاعد عند عم غبريال. ان شاء الله قدامي سنه واخلص جامعه وابني بيت ابويا. بيت ابوك هو؟ بيت ابويا يا خليل بيه. حضرتك كنت واخد مقاولته. هو البيت الوحيد في البلد اللي ما استحملش الزلزال ووقع. حتى الارض كان شاريها من حضرتك. الله يرحمه ابوك. اللهم امين. طلع حسابك كام؟ 1350 جنيه. طالما ما اتعشيتش 1400 اهو. كتر خيرك يا خليل بيه. انا حسابي 1350 جنيه بس. السلام عليكم. عم عبد البصير. اتكلم يا زلزال، خليل بيه عايزك. خليل بيه عايزني انا؟ ودلوقتي حاضر يا عم عبد البصير، اتفضل. كده بقى زلزال ذهب إلى الجسر المقدس. يعني ايه؟ يعني ظن المنيل طلع في محله. العيل لما ابوه وامه بيموتوا وهو لسه صغير ما بيلحقوش يعلموا حاجات كتير، فبيكبر ناقص علام. وللاسف في المدارس مش هيعلموا الحاجات دي، ولا حتى غبريال هيعلمها له. بس مش مشكله، مفيش حد كبير على العلام. واللي ابوك وامك ما علموهالكش انا هعلمه لك. اسمع يالا،
أنا اسمي خليل سليمان السواح كتخة، قاعد على البلد دي وفارد رجلي، والكل تحت. ربك قسمها كده من الأول، ناس فوق وناس تحت. يعني أنت وأمك وأبوك وكل اللي تعرفهم تحت، وفوق مفيش غير خليل به وبناته. اوعى عاد يكون طلعك للسلالم عشان تعلق الكهارب نساك الحكايه دي. الناس مش زي بعضها، لا في الدنيا ولا في الاخره، ولا حتى في التراب والمدافن. يعني مدافن الصدقه ما هياش زي مدافن آل السواح كتخ. واكتر من كده الكلام معاك يبقى غلط. اللي انت عملته ده غلطه، وانا اعذرك فيها بالجهل، لكن بعد المعرفة مفيش عذر. كلامي واضح؟ روح لغبريال، ولازم تعرف إن آخرة طلوعك للسلالم لازم تنزل تاني عشان تاخد أجرتك. انا اللي عايز افهمك يا خليل بيه، ان اللي اتدفنوا في مقابر الصدقه واللي هيدفنوا في مقابر اهل كتخه الاتنين قدام ربنا واحد. انت دلوقتي قدامي انا. وبعدين بقول لك ايه، انا مش جايبك هنا عشان اتناقش معاك، لا، انا جايبك هنا عشان انا اقول وانت تسمع. سمعت؟ سمعت يا خليل بيه، سمعت. اصحى. رايح فين يا عم انت؟ انت يا جدع انت يا بخاله من غير بواب. مين اللي حط اليافطه دي هنا؟ النقطه دي بتاعت خليل بيه وحاططها على الارض. خليل بيه مين؟ الارض دي بتاعت ابويا. احنا مالناش صالح، عندك صاحب الارض روح اساله. يا عم انت بتفهم ازاي؟ بقول لك انا صاحب الارض اللي انت واقف عليها دي. روح لخليل بيه واساله، ما تجيبناش المشاكل ووجع الدماغ يا عم انت. ايه اللي على الباب؟ ايه الدوشه دي؟ ايه زلزال رايح فين؟ عايز خليل بيه. استنى عندك لما اديله خبر. مش مستني حد. استنى ما خليل! تجيبلناش عايز الأذية. الكرامه ليه يا ابني؟ يسال على حقه. حاطط يافطتك ليه على ارض ابويا يا خليل بيه؟ أرض أبوك؟ هو أبوك ليه أرض عندي؟ ايوه ليه ارض اللي كان شاريها منك واخد مقاولتها وبنتها وقعت في الزلزال. حاطط يافطتك عليها بأنهي حق؟ بحق إنها أرضي. ارضك منين؟ ال 300 متر بتوع ابويا ودافع لك اخر قسط قبل الزلزال بيوم. ما حصلش. لا حصل، وانا سامع ابويا الله يرحمه بودني وبيقول انه دافع اخر قسط قبل الزلزال بيوم. يعني أنا كذاب؟ ايوه كذاب، وتشيل يافطتك من على ارض ابويا. ابوك مين اللي انت سمعت بودانك بيقول انه سدد اخر قسط؟ ما تفوق لي كلامك يا هاله. وبعدين 300 متر ايه اللي خليل سليمان السواح كتخه هياخدهم بالكده؟ افهم الكلام الاول. ابوك الله يرحمه كان راجل غلبان وعلى قد حاله، وكان نفسه يشتري مني ال 300 متر دول، بس ما كانش معاه فلوس يدفعهم حته واحده. اتركان وقال لي يا خليل بيه بيعهم لي بالقسط. قلت له ماله؟ كبر الخاطر على الله. الراجل سافر ورجع وسافر ورجع وسدد أول عن آخر 20,000 جنيه من أصل 100,000 جنيه، ده تمن الأرض وقتها. وبعدها راح الله يرحمه ويرحم أمواتنا المسلمين. تيجي أنت دلوقتي تفتح لي جعورتك وتلوي لي رقبتك وتقول لي شيل اليافطة من على أرض أبويا، ال 300 متر حق أبويا. حق مين؟ وبعدين يعني ايه تيجي تخبط على باب بيتي وتفتح لي جعورتك وتتهجم عليا؟ انت جننت في عقلك ولا انا جاي اطلب حقي. انا متاكد ان ارض ابويا زي ما انت متاكد ان انا واقف قدامك دلوقتي. الحق اللي يتسمع ويتقال له حاضر، الحق يتكلم والمحقوق يسمع. حقك 20,000 جنيه تاخدهم لما تلزم ادبك وبمزاج. حق 300 متر ارض ابويا وهاخدهم وهتشيل يافطتك من عليها. لو تقدر تشيلها شيلها، ولو تقدر تثبت ان ال 300 متر من حقك اثبت، ولو تقدر تروح تسأل ابوك الله يرحمه اسأله، ولو ما ردش عليك اسأل امك هتلاقيها راقده جنبه. الله يرحمهم ويحسن اليهم، اللي ضفرهم برقبه اتخن تخين. بوعدك يا خليل بيه مش هروح لهم ولا هرقد جنبهم الا وانا واخد حقي 300 متر، وهتشيل يافطتك من عليهم
عاجبني عشمك يا محمد. ولسه عاجبك اكتر وانا باخد حقي من تحت ضرسك يا خليل. ده ارض ابويا مش ارضك يا خليل. ارض ابويا. طب بيه طب بيه يا مجنون. ارض ابويا. اوعى اوعى يا جدع. محامي المدعي يتفضل. شكرا سيادة الرئيس. قدم موكلي أوراقا تشتمل على خطابات قد أرسلها إليهم والده المرحوم أثناء عمله في غربته بحثا عن لقمة العيش من أجل تأمين مستقبل أولاده، وقد ذكر في هذه الخطابات أنه قام بسداد الأقساط وأنه قادم لسداد القسط الأخير، إلا أنه تعذر الحصول على الإيصالات والعقد والمستندات لهدم بيت موكلي بفعل الزلزال، وهو أمر قدري كما تعلمون سيادتكم. وقد أرفقنا بالمستندات والأوراق شرائط كاسيت مسجل عليها تسجيل صوتي للمرحوم والد موكلي يؤكد على نفس المعنى، وإننا اليوم نطلب من سيادتكم سماع شهادة الشهود الذين سبق وأن طلبناهم للشهادة، وهم السيد عبد البصير عبد الحميد الهلاوي، السيد لطفي فؤاد ميخائيل، السيدة لميا محروس عبد السلام، ونشكر للمحكمة الموقرة سعة صدرها. نادي على الشاهد الأول. السيد عبد البصير عبد الحميد الهلاوي. موجود يا باشا. أنا مش باشا. قول والله العظيم أقول الحق. والله العظيم أقول الحق. قول لي يا عبد البصير، أنت شفت وسمعت المدعو حربي كرامة بيدي السيد خليل سليمان القسط الأخير من الأرض اللي اشتراها منه حربي قدامك، وقالوا قدامك إن ده آخر قسط؟ ما شفتش وما حصلش. ما شفتش ولا ما حصلش؟ ما دام ما شفتش يبقى ما حصلش. طب احكي لي اللي شفته إيه بالظبط؟ اللي شفته إنه مرة سدد للبيه فلوس، قام الأستاذ لطفي مأيدها، قام خليل بيه قال كده يبقى سدد 20,000 ولسه باقي الثمن يا عبد البصير. خلي بالك كده يبقى فاضل 70,000، وكتب له وصل بال20. قام الوصل راح تحت البيت اللي وقع. بس هو ده كل اللي شفته واللي اعرفه. اتفضل اقعد. نادي على الشاهد التاني. السيد لطفي فؤاد ميخائيل. موجود يا فندم. قول والله العظيم اقول الحق. والله العظيم أقول الحق. استاذ لطفي، انت اللي ماسك حسابات الحاج خليل؟ مظبوط. هل المرحوم سدد قيمة الأرض بالكامل؟ ما حصلش يا فندم، هو سدد 20 بس وأنا كتبت بيهم وصل، وآدي صورته الوصل أهي. اتفضل سيادتك. حسبي الله ونعم الوكيل. تمام، اتفضل. نادي على الشاهد الثالث. السيدة لمياء محروس عبد السلام. حاضر. قولي والله العظيم أقول الحق. والله العظيم أقول الحق. إيه معلوماتك يا مدام لمياء؟ ما أقدرش أقول لسيادتك إني شفت بعيني حاجة، لكن أنا سمعت زوجي بيقول إن المرحوم سدد له مبلغ، ولما رجعت لزوجي تاني وسألته هو ده كان آخر قسط؟ قال لي لا ده قسط. بصراحة سيادتك أنا مش عارفة بقى قسط ولا آخر قسط، ربنا سبحانه وتعالى أعلم. تمام، اتفضلي. الدفاع يتفضل. سيدي الرئيس، لا يخفى عن المحكمة الموقرة أن الخطابات وشرائط الكسد لا يعتد بها، فهي ليست وثائق رسمية وربما تكون مزورة. كما لا يخفى على سيادتكم أن العقود الابتدائية التي قدمنا صورة منها لكم تنص على البند 22 يا ريس: في حالة عدم سداد المشتري للأقساط كاملة خلال فترة محددة وهي مدة العقد اللي هي 5 سنين يا ريس،
يسقط العقد ويعتبر لاغيا وتعود الملكية للبائع. لذا فإني ألتمس من عدالتكم إثبات أحقية السيد خليل سليمان السواح كتخة للأرض محل النزاع. كتابين وشيوخ منظر يا حضرة القاضي. كل كلمة ابويا كتبها بخط ايده وسجلها بصوت وصدق. هم اللي كدابين. أهل البلد كلهم عارفين إنها عرض أبويا أنا. طب خلي خليل بيه يحلف يا حضرة القاضي. احلف يا خليل بيه. احلف قدام مراتك وقدام قرايبك. وأنا مصدقك ومسامح. احلف. اقعد يا ابني ما تتكلمش خالص من غير اذن. اتفضل. اتفضل يا استاذ. حكمت المحكمة بأحقية السيد خليل سليمان السواح بالأرض محل النزاع طبقا للعقد، وذلك لمرور فترة زمنية دون سداد باقي الأقساط. رفعت الجلسة. مبروك يا أستاذ. عشان انا راجل عندي اصل وبراعي ربنا في كل قرش بيدخل لي، انا بقول لك للمره التانيه قدام الخلق، ده يا ابني ليك عندي 20,000 جنيه. عايز تاخدهم خدهم، مش عايز موجودين يا ابني عندي في الحفظ والصون. انا ليا في ذمتك 300 متر ارض حق ابويا ومش هسيبهم يا خليل بيه. تعالى يا محمد، اتفضل. اتفضل يا محمد. اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. خير يا زهدي، في حاجه؟ لا بس هو عدم مؤاخذة يعني انت اللي حددت لنا الميعاد النهارده الساعه 5. أنا يمكن اكون نسيت ولا حاجه. مفيش مشكله، اتفضلوا اتفضلوا في الصالون، اتفضلوا. ولا تحبوا تتغدوا معانا؟ ما هي دي ساعه غدا زي ما انتم شايفين. انتظر في الصالون. معاهم يا عباسيه. حاضر. اتفضل. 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 تعال تعال يا محمد. اتفضل. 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 شكرا يا عم عباسيه. واحنا اتقل بينا ولا انا متهيألي يا استاذ زهد؟ يا اخي ما تاخدهاش كده. الراجل بيتبسط معانا يعني على اساس ان احنا دلوقتي هيجي واحد يسالنا تشربوا ايه؟ يا بنت بطلي، عينيك نشفت من كتر البكا. ما تقولي ليش بطلي بكا؟ ما لو هتبكي على حاجه تدفين كماش. يما كيف يروح يخطبها وهو حبيبي؟ حبيبك من فين؟ انت مش شفتي رماني بنفسك ولا انا مدبوبه؟ شفته وانت مدبوبه. خلاص سيبيني في حالي. يا بنت هتبكي وتهجي لحد ما عينك تروح. تروح؟ مش عايزه اشوف حد. هشوف مين يعني اغلى من الخاين؟ خاين؟ خليك ميته يا حزينه. مش راح لواحده غيري؟ يبقى خاين. ربنا يلطف بيكي. ده اسود يوم في عمري يما، ده اسود يوم. منك لله يا محمد، منك لله. اكتبي يا بنت، ابوكي لو خد باله هتبقى ليله سودا على دماغك. الحقيقه وديده، الحكومه خدت عم محرم. يا مسلطين. يا اهلا يا اهلا يا اهلا يا اهلا. اهلا وسهلا. قاسم بيه صفوان، عضو مجلس الشعب، جوز بنتي الكبيره. اهلا وسهلا. سياده المحافظ ابراهيم بيه فياض، مش محتاج تعريف. طبعا. حازم بيه ابن سياده المحافظ، جوز بنتي لبنى. انت ناسي ولا يا زلزال؟ مش انت ركبت لهم الزينه فرحهم ولا ايه؟ لا فاكر طبعا، فاكر يا خليل بيه. منور سياده المحافظ. اهلا يا خليل بيه. نعم. اتفضلوا اتفضلوا اتفضلوا. خير يا استاذ زهدي. الحقيقه وانا كنت جيت لسعادتك كده من كام يوم وفتحت حضرتك يعني في الموضوع. كنت نسيت الميعاد، هفتكر الموضوع بس مفيش مشكله، نقول تاني بس يا ريت بسرعه عشان انا بيني وبين البهوات في كلام كتير. والحقيقه الموضوع ما فيه ان انا كنت الموضوع موضوع انا يا خليل بيه. موضوع ايه؟ حضرتك انا قدامي سنه ان شاء الله واخلص كليتي بكالوريوس تجاره، ويعني عندي محل فراشه الحمد لله رب العالمين، بعمل نص مناسبات العياط اسمه فراشة زلزال. ويعني الحمد لله ربنا رزقني وخدت مخزن كويس وجبت معدات مش موجوده في العياط غير عندي، مكن دخان وجبت مكنتين ليزر. يعني الحمد لله اول واحد دخل مكن الليزر العياط. كنتين ايه؟ مكنتين ليزر. ده بتاع ايه ده يعني؟ تقصد سلاح يعني ولا ايه؟ لا حضرتك مكن الليزر ده بيطلع اشعه الوان وحاجات مطلوبه يعني اليومين دول في الافراح وشغاله كويس. يا سلام. وايه كمان؟
وحضرتك الحمد لله عندي ارض ابويا 300 متر، حضرتك ادرى بيهم، ويعني يسعدني ويشرفني ان انا اكون نسيب حضرتك. طالب ايد امل بنت حضرتك. وماله؟ طموح انت يا محمد. لا وايه؟ عندك ليزر. سعاده بنت يا سعاده. ايوه يا خليل بيه. اللمبه دي مطفيه ليه؟ بينها محروقه. وانت مش عارفه ان انا ما احبش اشوف لمبه محروقه في السرايا بتاعتي؟ تعرف تغيرها لنا يا محمد؟ مش ده شغلك؟ ايوه شغل يا خليل بيه. بس محتاج سلم عشان اغيرها. محتاج سلم عشان اعرف اغيرها. عباصير. ايوه يا بيه. سلم للاستاذ بسرعه. حاضر. انت يا ست كمان من فوق. حاضر يا بيه. منور يا محمد. بنورك يا خليل بيه. والله انت خساره فيك العالم يا ريهام. هي اللي تروح تكشف عند الدكتور تبقى غلطانه. خايفه يكون العيب منها. لبنى لمي لسانك. يا ستي حتى لو ايه المشكله لو رحت عند الدكتور وعرفتي المشكله فين؟ يا حبيبتي دي كل حاجه بقى ليها علاج. وجاز يكون العيب مني. انتوا هتقدروا البلا قبل وقوعه ليه؟ ممكن يبقى لا منك ولا منه، وبتحصل كتير اليومين دول. اسمعي كلام ماما يا ريهام، جوزك مش هيفضل صابر كتير، وكفايه زن مامته عليه. قولي لنفسك الكلام ده. شوفي بقى لو طلع العيب مني هتعمل فيا ايه؟ ساعتها بقى انكسرت قدامها وقدامه. ادخل. البيع عايز الست امل تحت. عايزني انا؟ ايوه. طب ماشي روحي وانا هحصلك. حاضر. محمد، انت هتطلع تغير اللمبه بالبدله يا محمد. خسارة، بدله شكلها غالي تتبهدل. استاذ زهدي، خد الجاكيته من ليزر عشان ياخد راحته. والله عندك حق يا خليل بيه. مؤاخذة يا استاذ. على مهلك يا محمد، على مهلك. دمولي. تعالي احضرينا. تعالي ما تخافيش، تعالي تعالي. تعالي يا حبيبي بقى ما تخافيش، تعالي تعالي. تعالي. الواد ليزر اللي بيغير اللمبه دي جاي هنا عشان عايز يتجوزك. جايب معاه اللافندي دي وعلبه الحلاوه عشان يطلب ايد امل خليل سليمان السواح كتخه. ايوه ايدك انت. انا استغربت زيك كده بالظبط. قلت يمكن الواد محتاج حسن ولا محتاج مساعده، مش عيب. قلت فرصه البهوات موجودين، كل واحد منهم ممكن يديله حاجه وكله بثوابه. لكن يجي هنا ويطلب ايدك انت، دي اللي عجيبه. انا جبتك عشان تضحكي معانا قبل ما اصرفهم. ايه ده انت مش خلصت شغلك؟ ما تنزل يا اخاي، انزل. وصلهم يا عبد البصير. بس تصدق بالله، انا لولا ان انا متاكد ان انتوا دمكم خفيف كنت طلبتكم السرايا الصفر. بس الحق يتقال، ضحكتونا بجد. لا والضحك حلو، وخصوصا بعد الاكل بيهضم. نورت يا استاذ ليزر. اللي انت عملته ده يا خليل باشا عيب وما يصحش. كان ممكن لما جيت لك اول مره تقول لا وخلاص، انما تقل من الناس جايين لك لغايه بيتك بالاصول والشرع وطالبين الحلال. لا، ده مش من حقك. وانطبق عليك قول الشاعر:
ليس التطاول رافعا من جاهل، وكذا التواضع لا يضر بعاقل. اتخبلت يا راجل انت؟ جاي بيتنا تعلمنا الادب وتكلم خليل بيه قال لي ادب وسفاله. ما تفوق وتحترم نفسك، تعرف انت بتتكلم مع مين؟ لا مؤاخذة يا قاسم بيه، بس اللي عمله خليل باشا ده ملوش غير اسم واحد، اسمه ناقص. مين ده اللي ناقص؟ حقك عليا يا استاذ زهر. اهل البلد اللي عملوا من سيادتك عضو مجلس شعب، الراجل اللي انت مديت ايدك عليه ده معلم نصهم، وانا واحد من اللي هو علمهم دول. عشان كده انا اسف، ما اقدرش اشوفه بيتضرب واسكت. منورين يا رجاله. يا باشا. تعالى يا محمد، تعالى يا حبيبي، واهدى، اتكلم معاهم بهدوء وخليك كويس. محمد جاي يستسمحك ويستسمح حضرة النائب يا بيه. اتعلمت الادب ولا لسه؟ انا عن نفسي مسامح، مش عايز منك حاجه. يلا حب على ايد قاسم بيه عشان هو كمان يسامحك. انا جاي اقول لحضرتك يا خليل بيه، واقول لقاسم بيه، واقول لحازم بيه، وعندي استعداد الكلام ده اقوله قدام كل البهوات اللي خلقهم ربنا. انا فعلا ايام الحبس علموني وادبوني، علموني ان صاحب الحق مفيش حاجه في الدنيا ممكن تكسره. عشان كده انا جاي اقول لحضرتك قدام نسايبك ان محمد حرب كرامه ليه ارض 300 متر بتوع ابويا، ومش هسيبهم. بالذوق بالعافيه هاخدهم يا خليل بيه، طول ما ليا عمر في الدنيا دي هاخدهم، وحياة من نجاني من الزلزال ودخلني الحبس وخرجني منه ما هسيب ارضي يا خليل بيه بالاذن. وبلاش النفخه دي يا قاسم بيه، وحطت رجل على رجل في وشنا. لو حضرتك عضو مجلس الشعب فاحنا الشعب اللي عملناك نايب، والدنيا دواره. سلام عليكم يا بهوات. استنى يلا هنا. واضح ان السجن لا رباك ولا علمك ادب ولا اي حاجه، ولا شلك الصراصير اللي جوه دماغك. اسمع يا انت هتسيب العياط ومش هتورينا وشك فيها تاني لاخر يوم في عمرك، وده اولنا. اما تنينا بقى ان شاء الله القلم اللي عليك هيترد لك، ودلوقتي امسحها فيا يا بيه. اخرس انت خالص. ما مش رجوله يا قاسم بيه، لما ضربتك بالقلم ما كنتش جبت حد يكتفك. انت اللي هتعلمني يا حيوان. اوعى تمد ايدك عليه. اطلعي فوق يا امل. مش طالع لحد ما يمشي. بقول لك بطلي قله ادب واطلعي فوق. اهدى. بنات خليل السواح محدش ليه ضرب عليهم، فهمت ولا نقول تاني؟ اطلعي فوق يا امل. الوعد اللي بينا هيفضل موجود طول ما انت سايبه في حاله. قلت لك اطلعي فوق. سيب. وانت تطلع بره، ومش بره البيت بس، لا بره العياط كلها، عشان لو شفت خلقتك تاني مش هيبقى حبس المرة دي، فاهم؟ يسحب. يلا يا حبيبي يلا. زي ما ربيت يا خليل بيه. عباصير انده لي المدام ريهام، ولا اقول لك ما تندهاش بالاذن. استنى يا قاسم بيه، بس سيبه يا حازم بيه، سيبه، كل واحد ينام على الجنب اللي يريحه.